السيد يضحك، حب يلحق blague بلي راني مستريسي بنت في ستاد. كان جات au moins but gazeuse اطلقونا اخونا رؤوف. شتي هاد العقلية ديال التبرهيش، هاد العقلية التبرهيش في كدي بنادم دار فيديو بال في السطات، ها هو دابا مشدود عند السلطات المغربيه، ربما لقاو عنده شي حاجة في، ربما كنظن ربما داروا له الخبرة على الهاتف ولقاو عنده شي حاجه. دابا حاليا هو مسدود عند السلطات المغربية لانه في الاول قبضوا عليه وداوه وداروا معاه تحقيق وطلقوا له مشى، ولكن بعد عاوتاني اعتقلوه. هذا البوال في الملاعب يعني هي شغل مزحه، يعني مزحة، هو جبد كما كنقولوا جبد الجمار على رجله. هذا السيد هذا ما عرفش كيفاش يستغل الايام ديالو في المغرب. هو داير شي بلزه يعني ربما عملوا، انا كنظن عملوا الخبرة على الهاتف ولقاو عنده شي حاجة ماشي هي هذيك، ولهذا عاوتاني ملي طلقوا له مشى عاود اعتقلوه من جديد، ودابا غادوز عند وكيل الملك، ووكيل الملك هو اللي غيقرر في المصير ديالو.